طبعا شباب، مودي هسه اجى وما يدري انا مسوي له مفاجاه. كرتونه، اثنين، ثلاثه، اربعه، خمس كراتين. وقف المقطع وتوقع شنو موجود بالداخل. هسه راح يجي مودي. لك ابو المود، اتوقع شنو جبت لك مفاجاه. شنو ذني؟ قبل لا تفتح، اذا توقع الصح المتابعين يحطون like، واذا ما توقعت يشتركون بالقناه. يلا ابو المود. افتح؟ اتوقع. ما اعرف، ما اعرف شنو ذني. افتح اول كرتون، افتح اول كرتون، افتح اول كرتون. شنو ذني؟ تلفونات؟ العاب. هاي اول كرتون ابو المود. هاي ذي. هسه راح اقول لك من ذني. ايش قد ايش قد؟ تعال افتحها، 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 افتحها. لا افتحها. كله كله. افتحها. الله، اربع تلفونات اولي. افتح هاي الكرتونه، راح نتخبل. مستحيل، هاي افتح هاي الكرتونه. كم بيها؟ ايه. الله اكبر. 100 موبايل مقدمة من منتجات حيدر ومودي إلى المتابعين. ولك العاب. ما شاء الله تبارك الرحمن. شباب، مودي راح يسوي مسبح. مخلوبه. هذا الشهر راح نحرق الدنيا حرق. شوف شوف شوف. اول يابا، ما شاء الله، اي واحد يشتري تشبس راح يلقى موبايل واكثر من موبايل وبايسكلات وسكوترات وهواي جوائز. هاك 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 هاك. والكمية خير من الله. فارغات. فتحة فتحة، ممكن فارغات يجوز. والله اوه. 100 موبايل، قيمة الموبايل 100 دولار، ذن سعرها 10,000 دولار، ما يقارب 15 مليون دينار عراقي. والله؟ شغلة. والله العاب. هلا والله بالعيال. العاب العاب العاب، هذا الي. هذا الك؟ عجب. لا ابو المود، اعطي لاحد المتابعين من هذا الفيديو. يدلل. اكثر واحد يعلق ويجيب على تعليق عدد لايكات، هذا التليفون اليه. هاي هاي. وين؟ تليفون الي. مو دخل الموبايل.